لازم يدرى فورا. ام عباده، قومي اعملي لي كاسة شاي بسرعة. ولك شبك، ولك شبك شبك، لسه هلا عملت لك كاسة شاي، ولك لسه ما خلصت شبك، ايش عم بصير معك؟ من اول ما بلش العيد لهلا لسه شاي وقهوة، شاي وقهوة، اعملي شاي وخدي قهوة، اعملي شاي وخدي قهوة، ولك شبك شبك، ايش عم بصير معك شبك؟ يا بنت بدي انا طول بالك، عم بقول شلون السكر بتحبه؟ 3 4 معالق زيادة. انت امر امر يا ابن عمي وسيدي وتاج راسي انت. لحظة، مين عم دق الجرس؟ يلا يلا، مين؟ الحقوا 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 بسرعة. شبك ايش في؟ ولك ابنكم عبادة انخطف. شو؟ طيب شلون انخطف؟ وانت ايش عرفك؟ طيب وين شفته؟ كانوا لابسين أقنعة على وجههم ما عرفتهم، بس واحد من بيناتهم كان الإيدعشري. شو؟ الإيدعشري؟ بس شلون هيك؟ أنت مو سلمته الإيدعشري بإيدك للحكومة؟ ولك إيه؟ ما حتى أنا بإيدي سلمته للحكومة وعملوا معي مقابلة. جودي عبادة يخرب بيتهم من حالهم، أنا ضعت مو منين. يا ربي دخيلك، الإيدعشري مربط. يا ريت تشرح لنا شلون قدرت تلقي القبض على الإيدعشري. والله خيي كنت ماشي بالحارة هيك بطلع يمين يسار، وإذ ضربت عيني على الإيدعشري يعني. أشوفه ماشي عم شوف بين يمين ويسار، بده واحد يبتلي فيه بس. عفته عفته لوقت ما خلص، بعدين سحبت له شاط من هون هيك وهجمت عليه، وهون بوجعه. قدرت اكبس فيه وطربشه لحتى ما رفضته، دقيت الحكومة، وهلا قالوا بدهم يكافئوني. عباده جايب معي شوي مصاري وجاي على البيت. انت رجل بطل، انت رجل خارق، كلياتنا لازم نحيي لهذا البطل، سقفوا له يا جماعة. على راسك. إذا عباده بضل بين ايديه ممكن يخلص عليه. صح، نحن لازم نتصرف بسرعة. ايه، وش كنت تعملوا هلا؟ بس لا الطف، رح افتح الانترنت واتفرج على اكثر مكان ممكن ينوجد فيه الإيدعشري ونروح عليه. بدك تروح على بيت ابو عباده تربطهم عشان نعرف انه ندخل نحن. حاضر. يخرب بيتك من حالك، ما في نهار جبت خبر كويس انت. هلا على حسب بحثي على الانترنت، هاد اكثر مكان مشتبه وجود الإيدعشري فيه، لازم نتحرك فورا. انا ما دخلني، سلبناها عليكم. انا معك ابو عباده، قوم فورا يلا. غريبة، وين راحوا؟ الو، ايه مين؟ واحد من بيناتهم هلا كان هون وطلع من البيت هلا. شو؟ ماشي ماشي يلا. ابو عباده، مثل ما توقعت صار. بعرف نحن بس نقدر نمسكه لل 11 ونسلمه على الحكومة نرجع، ما عاد نخاف من شي منوب. الحقيني قربنا نصل. حالك رح تنفت بسلام. امي ولك انا بس بدي اعرف شلون قدرت تهرب من الحكومة؟ والله كلكم رح تموتوا هون. حيوان. بسرعة عبادة، خلينا افكرك بسرعة. بس هي كانت ضربة قاضية. بسرعة بسرعة، لازم نخبر الحكومة قبل ما يرجع يهرب. يلا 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 فورا، يلا يلا.